ربي بعتك يا جمال من الماضي باش نبنيو المستقبل ونفكو زهرنا المخربل ونديرو زيتنا في دقيقنا المغربل. بعتك ربي باش تجمع الشمل بعد ما فرقنا الحقد وعش في قلوبنا البغض. وضحكنا علينا الجيران كي تعفنت حوالنا وصبحنا منسيين في المونديال كي الفيران في الغيران. هذا يفضح في هذا وهذا يخدع في هذا، هات برك واحد فينا ما يربح. وملتم الفريق الوطني مازال طلع عليه الربح. لا رحمة بقات في القلوب ولا شفقة على اللي كان غير البارح محبوب. سبوه وشتموه ومهنت قلوبهم حتى طيحوه. هكذا تخلص على الكبار إذا ما وزنوش كلامهم بعبار الصغار وما رجعوا يفرقوا بين الضباب والغبار. الحقد يطول مادام مغروس في القلب المهول. الخوف برك يقدموا النية الصافية اللي جاي يصلح واللي على فعل الخير راهو معول. بالماضي بان لنا وليد فاميليا وزيد عليها وليد بلادنا والشعب كاع راهو معاه، حبينا ولا كرهنا. اللي حابنا خبراني جمال عاش وتعلم البالون وفرض نفسه عند البراني. واللي حاب ناخذ جزائري جمال خونا من دمنا ولحمنا وما كاش اللي يقدر يقول عليه ما يحبش البلاد ولا ماشي وطني. فيه كل الخصايل المليحة والقبيحة. اللي حاب يخشن معاه راهو جمال خشين ومرحي ويرد الصرف العين في العين. واللي قلبه بيض ومازالو على الجزائر ينبض راح يلقى جمال حنين ورزين وخدام من قلبه حتى ولو يبان مازالو في مرحلة التكوين. برحمة الوالدين خلوه يخدم ويتعلم ويكبر مع هذا الفريق مادام حبوا الشعب وراه عنده فيه اليقين. الفريق الوطني ملك الجمهور ماشي ملك مسؤول ولا صحفي مغرور. معاك يا بالماضي حتى تنسينا في شياطين الماضي.